Parce que هادي نديرها même مع كافر نديرها. حكاية تاع تيكساس هذيك صرات الازمة تاع 1xBet، تبع مليحه، اقسم بالله ما راح نزيد حرف. صرات الازمة تاع 1xBet، you know what I'm saying؟ صارت الازمة تاع 1xBet. مور الازمة تاع 1xBet، لا انا خدام، لا الاخ خدام، لا العباد اللي كنا ساكنين معاهم حاملين دين امو. هذه شفاري عليها، شفاري عليها. انتقلنا باش نعيشوا، bon ما نهضرهاش هذه، نخليها على côté. انتقلنا باش نعيشوا من فيلي نيويورك مع واحد العباد، ومن بعد صارت الحملة، راك فاهم؟ وقتاش رحنا؟ علاش هبطنا لنيويورك؟ هبطنا لنيويورك باش ندفع انا changement de statut تاع القراية تاعي في l'école. حفظ مليحه، حفظ كاع les détails parce que غير يتيري يا ربك وغير يتيري. هبطنا لنيويورك من فيلي باش نديرو changement de statut تاعي. واش معناها؟ معناها دايرين في حسابنا كيما قال على حسب قوله باللي هاد الشهر ندفعوا changement de statut تاعي، وبواش؟ بفلوسنا، بفلوسنا في زوج، في زوج. اي دور كان في ال groupe كان تاعي وتاعو مع بعض، نخلصهم ونحطوهم مع بعض. Jamais فرقناهم، jamais قلنا هادو تاعك هادو تاعي، nah، never. شحال من خطره خدمت كي جيت هنايا مع هرامي حطيت في ال groupe، كي عدت طالع عطاوني دارنا 40 مليون حطيت في ال groupe. بزاف عفايسك فاهم؟ Jamais تحاسبت وقلت انت مديلي وكذا. خلينا من هذه حكاية تاع دراي تاع نتحاسبوا على هاد دراهم وهاد دراهم، عفسه حقيرة جدا. ما عليناش. الضربة تاع تكساس قلت لكم صارت الحملة، هبطنا من نيويورك. قبل ما تصرى الحملة هبطنا من فيلي لنيويورك باش ندفعوا changement de statut. سمع، على حساب الهضرة تاعو changement de statut لازم ندفع انا دوكا والشهر الجاي يدفع هو، يلجا حوتي يماني كردي كردي يا ربك سوري، السوري ناوي يلجا الشهر اللي وراه. متفاهمين، كلش bien، كلش bien. خويا انا ما نلجاش، انا نرجع للجزائر وما نلجاش. خويا انا ما نلجا، انا باش بلادي يا خويا ما باش ما شوف فاهم نلعبها لك زعما عياش ومنا، mais ما نلجاش. رخص واحد الزي ما باليش ال feeling. انا ريحت مع عباد لجؤوا. I don't wanna feel like them bro، honestly I don't wanna feel like them. هبط انا خويا، رحنا دفعنا changement de statut. صارت الحملة في نيويورك، صارت هادو كاع اللي كنت نحكي لكم على الحملة كيفاش هربت، صارت في نيويورك. واش صرا؟ واش صرا؟ دراهم 1xBet حبسوا، ما مشيت يدخلوا، ما عندنا والو، اي ما عندنا والو. كون جا عندنا كنا راه ولجأ ولد الواسعه، كنا ولجأ. نعاود، ماشي ما هاي ما تاع برا، مش تاع الدار، تاع الدار big kiss for her، you know what I'm saying؟ فهمتي؟ بحسب كلامه، حسب كلامه ما عندناش باش ندفعوا باش نبعثوه يلجأ ونديرو changement de statut تاعك، فاهم؟ ما عندناش، ما لازم نديرو وحده من الزوج. انا لازمني 3 شهور maximum باش ندفع، هو لازمو 9 شهور، ومازال عندنا شهرين ولا شحال في امريكان. تسمى هو عنده الوقت وانا ما عنديش وقت بزاف logiquement، وحنا نحطوا دراهم مع بعض. ال logique زعما المنطق واش يقول؟ نروحوا نديرو changement de statut تاع اخينا هذا، صح ولا ماشي صح؟ هذا المنطق، ماشي زعما رجله ولا لا لا، المنطق دراهمنا في زوج، المنطق. هيا ما عليناش، مشات. رحنا خويا درنا، صارت الحملة صحيح. كي صارت الحملة حبسنا 1xBet. سما هو باش يلجا ما عندوش باش يلجا، راك فاهم؟ السوري الحوثي ما عندوش باش يلجا. هيا خلاص ريحنا خايفين منا، واش نديرو واش نديرو؟ لا انا خدام لا هو خدام. كان عندنا شوية مصروف رانا نصرفوا فيه. تفاهمنا parce que الدار اللي كنا في فيلي فيها كنا نرجعوا غالية بزاف. قعدنا مع دوك الناس، فاهم؟ سطر لي مليح على الناس هذوك ما يحملوش، ما انا ما يحملونيش. ما عليناش. قعدنا مع دوك الناس في نيويورك، في نيو جيرسي، المهم تقدر تقول نيويورك same area. قعدنا تما معاهم وحبينا نخلصوا معاهم الكرا. قعدنا معاهم في chambre بالك في اربع عباد ولا راقدين مقصرين. المهم زعما انا عادي، انا نعيش، انا غدوه تحطني بات برا عادي، نتانجوها لك نعيشها لك لاباس، عادي عادي، فاهم؟ مانيش مادام نبكي خارج من دار رايح لدار نكركر في الفاليزه ونبكي. راك بايت برا، راك بايت برا. شوف مليح الفيديو هذا، مع الوقت تضحك على روحك، راك فاهمني؟ ايوا لا ما عندناش، انا باتو برا عادي عادي. يا راجل يا راجل، لاش مرا؟ انا نشوف حفصة بيزاكي مرا بايته برا. يا راجل بايت برا عفسه vraie logique. يا ما بتنا برا في البلاد، يا ما جيت داخل للدار فتح لي باب الباب وقال لي بلع l'hôtel قود وبلعها وبيت انا في ال carrelage. ايه خلينا هذه شغل ماهيش عفسه جديدة، ماشي في امريكا اللي تضرني ما يعرفني حتى واحد، في الجزائر بالك شوية هنا normal. نبات لك برا، نبات في الحشيش، نبات في الجامع، نبات. وهذاك اللي صرا. صارت الحملة اخويا العزيز، صارت الحملة اخويا العزيز. خلاص ما عندي مدخول، ما عنده مدخول. الناس اللي معاه رانا décidé نريحوا معاهم في chambre مقصرين كيف كيف مع بعض متخاوين منا. كان واحد الخير بيناتنا الايامات الاولين بين احنا الزوج وهذوك الناس. بعد صرا الخير هذاك تناك، ما عليناش. كان في الايامات الاولى كان كاين خير، راك فاهم؟ كان كاين خير بيناتنا، كان كاين الامور tranquille عادي. ايا ومن بعد المصروف بدا يقل، ما عندناش، اي ما عندناش دراهم. باقينا واحد السبع، اسمع، باقي واحد 1000 دولار بيناتنا في زوج، تاعنا في زوج 1000 دولار، 1000 وعفسه، 1100، مانيش شافي شحالك، فاهم؟ تاعنا في زوج. ايا في زوج كل يوم نخرجوا نحوسوا على خدمك، فاهم؟ كل يوم نخرجوا نحوسوا على خدمة. و وما لقيناش، راك فاهم، ما نعرفوش l'anglais، ما نعرفوش عفايس. هذه عفسه طريفه الخاوه. الانسان اللي شرير، الانسان اللي ولد حرام، والله الانسان اللي حرام، اللي حرام في حرام، اقسم بالله عمري ما حبس الحرام. خاطر كنا خارجين نحوسوا على خدمة في الضربة تاع 1xBet، تأزمت راني نقول لك، ولينا ناكلوا وجبة في النهار. I got so skinny, my nigga, swear to God. في هذيك ال période اني نقول لك ولينا ما ناكلوش، اني نقول لك ولات تأزمت، sorry، اني نقول لك تأزمت الاوضاع مقوداك فاهم. Shout out لراغد. مهم ازمت الوضع، تازم في الوقت هذاك، ما ناش ناكلو bien، ما نديرو والو، خرجنا نحوسو على خدمة كيف كيف. قسما بالله خطره دخل معايا السيد parce que ما فاهم، ما نعرفش زعما les méthodes زعما باش كيفاش t'appliquer على خدمة تماك وكذا، ما نعرف بزاف عفايس. السيد اللي معانا اللي قلت لك كانت بيناتنا علاقة طيبه، كثر خيرو malgré ولد حرام، ولكن كثر خيرو، كثر خير اي واحد زعما ورانا عفسه. جا معايا دخلني ال restaurant باش تشوفوا على خدمه، والسيد بقى مع السيد ال deuxième. زعما رانا في واحد البلاصة فيها بزاف حوانت، شغل المول هذاك المسطح، شغل commercial area، زعما يقدر هو يحوس ولا نحوس. انا دخلت نحوس في الحوانت منا، قالوا لي دا ال numéro نعيطوا لك دوك نشوفوا كيفاش. How is your English? I'm doing well. You can understand me. I can understand people. I can serve people. I can give them food. I'm saying زعما نسلك راسي، ماشي هذيك المقوده كيما يحكيو الناس. اقسم بالله العلي العظيم يا خالتي والله دخلت الحانوت، اقسم، شوف الانسان اللي تاع حرام، الانسان اللي كتبت له في جنابه يموت على الحرام. والله العظيم يا خاوه والله دخلت للحانوت، اقسم بربي دخلت الحانوت لل restaurant، خرجت دخلت لل restaurant باش نحوس على خدمه، خرجت نقلب في راسي الانسان ما كاش. والله العظيم نقلب في راسي gauche droite، شفت منه gauche droite، وين لقيتو؟ وين لقيتو appliquer على خدمه؟ وين؟ اقسم بالذي لا اله الا هو لقيتو في dépôt تاع شراب. حق ربي لقيتو في dépôt تاع شراب، حانوت تاع شراب كبير. واش لقيتو؟ اقسم بالله هاك لقيتو بالستيلو يعمر في الاسم واللقب وال numéro كذا وال social security اللي ما عندوش. اقسم بالله باش تعرف البنادم هذه clue, another I just gave you guys another clue how this guy is so fucking bad, you know what I'm saying? Anyway روح خاو، والله ماني نزيد عليكم في حرف، والله اي عفسه تحكي صحيحه. تأزمت الاوضاع، كي تأزمت الاوضاع في فيلي في نيويورك، ما خدامين ما شكوبي على ما تطلع. مرحبا مرحبا، اي بنادم حاب يطلع مرحبا مرحبا مرحبا. لا لا، ما عندناش ما عندناش. المهم قلت لكم الخاوه خلاص تأزمت في نيويورك، ما عندنا والو. عرفت مدامة في انستغرام، مدامة قبايليه جزائريه. والله الخاوه غير هذه الحكايه، والله اقسم بالله غير هذه الحكايه. خاو بنادم رايح يدير لجوء، لجوء اي بنادم يدخل امريكان يقدر يدير لجوء، ي appliquer فاهم، ويعطيوه محكمة بعيدة ويريح. بصح واش من حياتك فاهم؟ You stuck here, bro. عندك غير الحق تخدم فاهم، وكش ما دير جريمة ولا كش عفسه يجيبوك، عندك numéro اسمه social security number وعفايس فاهم. ماكش citizen كاع، ماكش citizen. تلعب اللي تحب ترامب، ترامب انت ما يحبكش، تلعب اللي تحب ترامب، ما عليناش. Anyway اقسم بالله اني نحكي معاك والله صرات هذه تاع وين كنا؟ قلت لك عرف مدامة في انستغرام، مدامة قبايليه. هضرت معاه، واش لاباس؟ لاباس. من هو عنده عفسه. اش تعرفوا على بنادم اليوم؟ وراس ميمتي الخاوه ماني نكذب، ناس دوك ما تامني، يدكم في تبي الا مش امني، parce que تغيدني كي نحكي عفسه كاينه منها نداك نحشي لكم خرطه في الوسط فاهم. ماشي عليها كي نحكي عليه كلش truth على نفسي، زعما كي نحكي على نفسي des fois نحشي خرطه تامنوها، وكي نحكي عفسه صحيحه صحيحه ما تامنوهاش. اقسم بالله غير هذه عفسه كاينه منها. هو عنده واحد l'option، واحد الموهبة ما شاء الله، مع المواهب اللي تعرفوا انتم بهم، واحد الموهبة تعرفوا على بنادم اليوم يربح له اللعيب البارح. انا اعطيك عفسه، دخلنا نيويورك سيتي، عرفنا fraudeur ربح معاه العيب، هذا واحد. عرفنا واحد جارو في البلاد تهلا فينا، نقول لكم بعد نحكيو عليه هذا، ومن بعد ربح معاه العيب زوج بيه بخوه ثلاثه. رحنا سكننا عند واحد اخر ربح العيب ليه ربعه، وزاد ربح العيب البنادم كان عايش معاه كبير في l'âge، كهل مسكين، يخدم على ولادو يبعث في البلاد، ما دار حتى والو مسكين، خدام على روحه لا غالب، وكان استاذ، لا كان عفسه يخدم في البلاد، كان فرملي ولا عفسه محترمه فاهم. لو مسين خمسة ربح من العيب. بابات واحد كبير يا ربك، بابا كبير قد بابانك فاهم، ربح له العيب وزاد ربح له ليه هو العيب، وزاد ربح له واحد خلاف سكن معاه عيب مع الوقت. المهم ثمانية عرفناهم العيبات هذو، ثمانية عرفناهم ربح معاهم العيب من نهار دخلنا الامريكان. ما عاد عرف مع باش هو هضرها بفمه، قال لك انا فاشل في الصحبة فاهم. ماشي فاشل، تا ولد حرام، تا ما تعاشرش، تا انسان ما تعاشرش، تا انسان يا ربك كون بنادم يدير فيك خير. 304 شحال فيه how many days in the year؟ 365. Yeah, 364 days a year يدير فيك خير. في النهار الاخر يدير فيك عفسه، ماشي تتوسوس تبلي دار لك عفسه مقوده، تنكر في دين يماه. انت انسان ما تعاشرش، ماشي تلعبها ريش. انا ما فاشل في الصحبه، سمعت؟ راك فاهم؟ مو هو هذه باش نحطوها على ال côté، بل هو انسان تحطو مع اي بنادم يربح معاه العيب، هذه حطها على ال côté. قلت لكم عرف مدامه في تكساس، السيد راح يلجا احقر انواع الكواغط، اي واحد يقدر يدير اللجوء، كون جات زعما مليحة ما تلقاهاش لاي واحد، راك فاهم؟ ويلعب لي حب ترامب، مش ترامب اللي يعطيك في اللجوء. اللجوء loi mondiale، تقدر في الموزمبيق تدفعوا، في الجزائر تدفعوا، واحد يجي من برا يدفع اللجوء في الجزائر يعطيوه، parce que loi mondiale، ماشي تاع امريكا ولا تاع هذه ولا تاع هذه، فاهم؟ ما هو ما يعرفش بزاف عفايس على البلاصة هذه ولا ال area هذه، وما شفتوه، ما عليناش. قلت لك رايح يدير اللجوء، يعني احقر الكواغط، يعني انتهت حلول الارض، المهم نبقى في امريكا ما نتزعطش وخلاص، فاهم؟ مع سمعنا بلي ترامب وقال لك راح يخرج ومنا كي يطلع président وراح يديبورتي بزاف عباد ومنا، ما عليناش. احقر انواع كواغط، عرف مدامه عندها كواغط في تكساس، قبايليه، اقسم بالله يا خالتي ما يزيد في حرف، قبايليه. هضرات معاه، قالت له فلان فلان، هضر معاها شوية منا منا منا، قال لها، بدا يشكي كالعاده، يشكي ويبكي. قالت له فلان، تكساس مليحه، الجو شباب خير تما، عندكم البرد بزاف، tranquille، تقدر تجي نشوف لك خدمه. قالت له هنا كاينه الخدمه، قالت له اغوغو نشوف لك gas station، نشوف لك اي عفسه. قالت له نزيد نشوف لك زعما عند واحد نخدم معاه، نشوف لك اذا نخدمك معاه ونسكنك معاه. شو الحلم ديال رب، شو الحلم الامريكي اللي جا؟ علاش انا هذه ما جاتنيش؟ هذه نديها l'hôtel، هذه نديها l'hôtel، oui، هذه تروح l'hôtel، هذه تروح l'hôtel، هذه في النهار راه بطل تكساس. تبع مليحه، تفكر الكلمات المفتاحيه اللي حطيت لك هنايا، بلي ما عندناش بزاف دراهم parce que حبستنا 1xBet، ما نقدروش نخدموا، ما عندناش بزاف مدخول. ال deuxième يربح العيب لاي بنادم. troisième عرف مدامه في تكساس. قالت له يا ودي هبط عندي، اقسم بالله يا خاوتي وانا شفت les messages بعيني وسمعت les vocaux. سيد احمد هبط عندي، نشوف لك خدمه، تريح معي في الدار، تريح معي شهرين، قسما بالله تريح معي شهرين، نشوف لك خدمة من بعد. قالت له مع تهز روحك بالوقت، وزاد قالت له نخلي لك طوموبيلتي، ما عندكش permis دير بها DoorDash ونعطيك compte وتخدم ديليفري. قالت له كي تنتهي حلول الارض. وقفت معاه وقفه، انا حلمي تجيني مدام الوقت هذاك دير لي هكذا، ما نقرا مش coupé، نهبط عندها، نتزوج، ندير كواغط، راني لاباس، ونكون معاها، نكون معاها les hommes، نكمل معاها وكاع، فاهم؟ قالت له يا ودي ارواح عندي، نشوف لك خدمه، نريحو، ريح معاي شهرين بصح وشوف. قالت له بصح كي يجيو دارنا من البلاد من بعد شهرين يجيو ما تحشمنيش. قالت له اروح كري حدايا، قالت له كي يجيو دارنا من البلاد خرج كري حدايا دار وروح خطبني من عند دارنا، ما تحشمنيش. يا رب، قلت له هذا حلم، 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 هذا حلم، هذا حلم ناس في امريكا ماشي في الجزائر. كنت تقولها لواحد في الجزائر يضحك عليك. لا كانت راطي هذه دار advice تاعي. قال لي واش ندير؟ قلت له يا ودي قلت له انا بالنسبة لي هذه تروح l'hôtel، هذه صاحبي التحوى تروح دوك نهبط، ما نراطيهاش. هذه زوجتي المستقبليه، وحده تقف معايا هكذا في الخرا اللي راني فيه. من الاخر ها يعني كذا غلط؟ قولوا لي كان غلط، قولوا لي كان غلط. زعما انت في بلاصتي ديرها ولا ما ديرهاش؟ انا في بلاصتو ندير. انا قلت له انا كون جاتني فرصة كيما هذه ما تشوفش مني غدرتك ولا نروح. دا ال advice تاعي، قال لي يا ودي نروح نروح، قلنا له روح. تفكر كلمة مفتاحيه ثاني قلتها لك مقبل، الناس اللي كنا معاهم ما كانوش يحبوه، كانوا عندي قالوا لي يا ودي هذا صاحبك ما تاعش غربك، فاهم؟ parce que ما يعرف يصرف، ما يعرف يدير، يخافوا اللي ما يخلص الكرا في الوقت. المهم هامج وخلاص، هامج وبدا يربح معاهم هما العيب. سيد اختار عطيناها، كانت عنده 40 دولار، راح باش يدير ال permis، اقسم بالله في نيويورك راح باش يدير ال permis، رايح جا retard، ما يعرفش يستخدم المترو، artiste هو، فاهم؟ يروح في الطاكسي لازم. عبت له في الجزائر، جابني ديني من المطار ل l'hôtel ب 300 دولار قريب. نندم، نبقى نادم عليه حياتي كاع هذيك الطاكسي اللي خلصتها. ما عليناش، مازال ما سميتش. I have a phone call, guys, okay? Hello? Yeah, I'm live now. Yeah, everything is okay with you? No, الحمد لله, thank you. Everything is good. Where you are now? I'm about to leave. I'm about to go return some things and go to the gym. Okay. Listen, I want you to go to the gym first. When you come back from gym, we can hang out. We can stay for longer together tonight. It's okay. Okay, well, everything closes at 7 anyway, so I'm gonna be back earlier than that. 7? No, I'm not. Not 5, 6, 7. Why? Well, it's like 5:30 right now. What? Yo, the gym? Or you say? I'm going to go return something at Aldi, and then All right. Let me finish. Let me finish. Let me finish this. Let me finish this live stream real quick, and I'm gonna call you back. Alright. سمعتوا الدراري؟ خو صاحبي هذا عياط خاوين على الشيطان اخويا. l'hôtel، l'hôtel فيها l'hôtel اليوم في الليل. Anyway. سمعتوني l'équipe؟ سمعتوني؟ قلت. قلت لك خاطر عطيناه 40 دولار، اقسم بربي عطيناه 40 دولار زعما من الميزانيه تاعنا كاع، عطينا 40 دولار باش يدير ال permis. حمار artiste لازم يروح الطاكسي هو فاهم. راح في المترو دار retard، عيطنا له باش هذيك بقات 40 دولار باش يرجع للدار فاهم. عيطنا له واش لقيتو يدير؟ قسما بالله هو كيجوع، باباه ما يعرفو كيجوع خلاص، عيط له وعنده ضيق في التنفس، قسما بالله لقيتو هكذا فاهم. Appel vidéo، واش درت فيها؟ نستنى في الفرحه، واحد فينا دار permis دوك نشرو طوموبيل، واحد فينا يبدا يخدم، نحي لينا 1xBet، thanks God، الحمد لله الحمد لله. اعطيني ال son، اعطيني الموسيقى. هاك فبانت. ماشي هذا واش صرا، للاسف الشديد ماشي هذا واش صرا، parce que علاه عيطت له appel vidéo، واش فلان كيفاش، واش درت فيها، واش درت فيها تاع القبائليه بابا ما ديرش، ما ديرهاش بابا ما يديرهاش justement. يا ربك انا هذيك لقيتها القبائليه، ما تمسخرش ما تمسخرش. ما عليناش ما عليناش الخاوه والاخوان والاخوات. قلت لك عيطنا له قسما بالله عنده 40 دولار باش يولي للدار، جاع حبس في restaurant، عيطت له باش نستنى فرحان واش دار ال permis واش ما دارش، واش درت كيفاه، عنده ضيق في التنفس وكيجوع ديني ما يعرف والو. خويا خويا هو نعطيك عفسه كيف يخمم هو، الا هو بعيد او في واشنطن ولازم يهبط لنيويورك، لازم يجي نيويورك وعنده 20 دولار تخصو، مثلا عنده 90 دولار وتخصو 20 دولار باش يهبط يجي نيويورك، ما يخممش كيف يجيب ال 20 دولار اللي باقيه، non يروح يصرف واش عنده، يقول لك ما لاحقاش. اسمع، عنده عقليه مقوده في المال، عنده عقليه مقوده كيف يجري دراهم. اني يقول لك 40 دولار باش يرجع للدار، عيط لقيتو عنده ضيق في التنفس، قاتلو البرد، خشمو حمر، خدودو حمار، ودني حمارو، جعت يا اخو، اضريت يا اخو، الله جعت، ما قضيتش جعت يا ربك باش تروح للدار، باش تروح للدار هذيك كيف نديرو نبعتو لك؟ ما عندناش compte bancaire، ما عندنا والو، كيف تروح دوك للدار؟ كيف تروح دوك للدار؟ ما عليناش ماشي موضوعنا الدراري. قلت لك يا راح انت مدام تكساس، نعاودو ال résumé برك. عرف مدام في تكساس في انستغرام، جزيريه عايشه في ماريكان، عندها كواغط، بروبوزات له قالت له ارواح سي فلان، ارواح عندي تريح عندي ما يخصك والو، راك معايا خويا العزيز، ونزيد نشوف لك، قالت له من بعد نشوف لك خدمه هنايا، قالت له كاينه خدمه على راسها، وزيد ريح معايا شهرين في الدار هنايا ما تخلص والو، نعطيك طوموبيل تخدم بها الا ما لقيتش خدمه. وشنو كاينه عفسه بعد شهرين، شهرين يا ربك نبني لك فيهم، ما على باليش انا شهرين، دوك تشوف واش ندير في شهرين في كيك، ما نخليها لك، دوك تشوف واش ندير في شهرين في كيك. سمعت شهرين راني نقول لك قالت له تريح معايا في الدار، بصح كاينه عفسه ما تحشمنيش، كي يجيو دارنا من البلاد خرج كري حدايا روح خطبني من عندهم. انا كي قال لي هكذا صاحبي ما نكذبش عليك كيما يقولوا المغاربه قيمت صاحبي، حلم هذا ما تمسخرش، نفرح انا كي تقول لي هكذا ما نصدقش، انا نجي نخطبك حابه تزوجي وراكي قابله اولا في الحاله هذه، ما تمسخرش الحلم وعندك واغد، نفرح نموت بالفرحه كيما كان الحال. اسمع اسمع مليح، اسمع مليح بصحته خليه واش ندخل يا ودي، مازال الحكايه ودي هذا réponse. قلت لك ما يجيو لك عبد تاع نمي دوك يبداو او واش دخلك فيه. اسمع الحكايه من الاولى قود كيف واش دخلك، انا ما عندكش الحق تقول لي واش دخلك كاع، انا ما عندكش الحق تقول لي ما تهضرش عليه خلاص قود. انا عندي حق الفيتو نهضر عليه سنتين، نحبس ال live تاعي في 2028 يا ربك. ما عليناش نكملوا، نديروش على الاوباش، ما عنديش على النمومه هادو. اسمع واحد اللي ما فهمش يقود من الاخر، ما فهمش قود، خايف روح. ايا هبط، تمنيت الخير، بقينا صحاب، ما كاين والو، ما كاين vrai ما كاين والو، مريح. في الدقيقه هذيك كي مشى هو، الناس اللي كنا ساكنين معاه بدا يقولوا لي صاحبك او ما يرجعش عندك فاهم. واخيرا parce que قبل ما كي كان متردد كانوا يسقسيوني او هابط ولا مش هابط، انا نقول لهم ما على باليش، يقول لي ولازم يهبط parce que هكذا ما تليقناش، parce que السيد شاف كريه وشاف كريه تاع زوج عباد، راك فاهم. انا قلت ندبر راسي نرجع لفيلي، شاف كريه تاع زوج عباد في بلاصه واحده اخرى، ما يقبلش عبد واحد اخر، تسمى ما يقدرش يكرينا معاه، يكري مع صاحبه، باينه هذه ال logique، حنا جينا صدمنا عليهم، راك فاهم. السيد اللي كنا ساكنين معاه ما يحبوش، ما يحملوش، ما حابينوش، هذه الاولى. بعد خافوا منه physique ولا قالوا له في ال privé، ما على باليش، انا مازالني معاهم peace على كل حال. اي واحد يحب يتواصل ولا يحب يقدبني ولا مازال عندي انستغرام نفس ال numéro نفس كلش، راك فاهم. نظيف انا ما نخافش، نظيف نظيف، ما عليناش. ايا على بالي بلي ما حابينوش يولي، راك فاهم، على بالي بلي ما حابينوش يولي هو لنيويورك، وانا تاني كنت ماشي خلاص، اقسم بالله غير ماشي هكاك، ماشي والله ما عندي عفسه. هبط لتكساس، هبط لتكساس، ريح يوم زوج ثلاثه، واش عيطه خوا، اقسم بربي ما نزيد في كلمه، والله والله والله. اسمع، ريح في تكساس، عيط لي بعد يومين، واش بعد ريح سمانه وقيل وعيط لي، واش قال لي؟ خي انا يا درت عليه وخليته والو، راني حاصل تامر، راني حاصل واني حاصل، فكني. لا لا ماشي هكذاك، عيط لي قسما بربي الخوا، والله ان شاء الله ما نصبحش الا كذبت. عيط لي قال لي هبط لتكساس، واش راك دير تم؟ اي مليحه هنايا. كيفاش مليحه هنايا؟ انا دافع changement de statut هنايا، فاهم؟ تسمى كنا هبط لتماك، تسمى لازم دراهم واحد اخرين، جريه واحده اخرى، و capable ما تصلحش parce que c'est déjà le dossier تاعي عند l'immigration بلي ندافع على changement de statut، سنا يقبلوا لي، راني مخلص دراهم، ندير كلش، راك فاهم؟ وني في نيويورك لازم نريح في around زعما هنا نيويورك، نقعد في ال cercle تاع نيويورك، ما نخرجش على نيويورك، ما نبعدش بزاف. عيط لي قال لي يا ودي اهبط، قلت له ما نقدرش نهبط، c'est logique ما نقدرش نهبط اخي العزيز، parce que فاهم راني دافع changement de statut هنايا. شاري مشاهدات، اقسم بربي ما حطيت دورو، قسما بالله نشري مشاهدات تنقود حق المصحف، ما حطيت عف، ما حطيت دور وين باش نشري مشاهدات؟ داي مقوده واش نشري مشاهدات؟ ما عليناش. هبط، قال لي روح عندي، اروح لتكساس، قال لي روح لتكساس، والله العظيم يا الخاوه. قال لي هبط لتكساس، اي مليحه، اي في زاهيه في تكساس، كاين الخدمه وكاين كلش. هذه الهضره الاولى. بعد قال لك زعما فضت كحله عليا ومن بعد خلاوني. هذه الهضره الاولى. انا فاهم، قلت له ما نقدرش، تهبطت على جال مدام، شوف لي مدام نتزوج بها نهبط. قلت له العفسه الوحيده اللي هبطت عليها انت، قلت له تستاهلك، فاهم؟ قلت له شوفها لي، شوفني الا ما نهبطش، الا تشوف فيها ما حابش نهبط. قلت له بصح باش نهبط من ال zéro، وكنت خدام مع واحد المروكي في نيوجيرسي part time، الله يحفظه، سميتو اشرف، dédicace اشرف بايون نيوجيرسي، الله يحفظك زعيم، فكيتني. كنت خدام معاه يومين في السمانه خاوه، فك بها اموري، ناكل بها ونشرب بها والله وندور بها ونحوس بها على خدمات واحد اخرين. خدام يومين في السمانه، des fois 3 ايام، و part time، خلصني 10 دولار الساعه، كنت misère، راك فاهم؟ هادي نهار انا درت عليه وخليته، you know what I'm saying؟ سما كنت خير منه، زعما انا واحد دار عليا يكون خير مني. ما عليناش. اهبط تامر تكساس، انا ما نقدرش نهبط لتكساس، dossier تاعي هنايا déjà بديت عفايس هناك وما بديناش. بالك يا ودي يا ودي كون زعما جيت، قال لك وانا هبطت وضحيت، بصح نتايا ماشي كيف كيف، تهبط على عفسه الساهل، شوف لي مرادك نهبط. تسمى تهبط على مدام وانا ما تهبطش على جالي يا الخرا. ماشي مدامك، نهبط على واش عندها المدامه تم، على واش تقدر تمد لي المدامك، فاهم؟ ماشي pussy، bon pussy باينك، فاهم؟ بصح واش تقدر تمد لي، des papiers، فايس تخليني نوقف على رجلي، يولي عندي permit work، نقدر نخدم بزاف فايس، نولي نخلص القرايه، نقرا باطل، you know what I'm saying؟ حلم يا ربك. علاش جاي انايا؟ علاش جاي؟ العفسه الاولى normalement داخل بها الماريكا لازم تخرج بالطايح، الا ما خرجت بوالو وما درتش ثروه هائله تخرج بكواغط، هذه زعما اضعف الايمان. الا جاي وحبيت تريح لاجئ خويا، ما فاهم، ما نريح في ماليزيا، ماليزيا بزاف حلوه، فاهم؟ بزاف مليحه، خير الجو مليح على طول العام، tranquille. نروح لك البالي ولا نروح لتايلاند نعيش لاباس، الا هكا ندير لجوء في اي بلاصه ونقدر ونتكل على دراهم الانترنت. ماشي هذا هو ال plan. plan كواغط passeport امريكي بالطايح وهبط، ومن بعد على روحك ما تعيش فيها، فاهم؟ You know what I'm saying؟ شنو؟ المهم l'équipe اهبط، قال لك ارواح عندي، هيا قلت له ما نهبطش، ما نقدرش نهبط لتكساس. ونعاودوا ال résumé الخاوة. المهم see you، hang in there with me guys. المهم فهمتي، فهمتي، ما تعايرنيش بها. المهم قلت لك الخاوة، قسما بربي هبط، عرف مدام في تكساس، برومات له بلي دير له بزاف عفايس، حلم عندك كواغط، برومات له دير له كواغط، تخدموا دير له بزاف عفايس. هبط عندها سمانه، عيط لي قال لي هبط، انا ما عندي والو في تكساس، قلت له ما نقدرش نهبط. فاتت، قال لي مالا نجي، قلت له باش تجي؟ قلت له هضر معاه هكذا، ما قلتلوش ما تجينيش، اقسم بربي. ودوك نحكي لك déjà علاش ما عندي الحق ما نكون نقول ما تجينيش. قال لي ارواح، قال لي نجي، قلت له ما وانا علاه؟ parce que ما داريش الخاوه خاوه. شتي كي تكون انت في دار عمك ويعيط لك واحد اخر ولد خالتك ويقول لك نجي ولا ما نجيش، تقدر تقول له جي؟ ما اخي ما تقدرش، ماهيش دارك يا ربي، ماهيش دارك، لا علاقه. السيد اصلا سمانه وخارج من الدار، وانا سمانه ونطلع ال upstate، كنت طالع البلاصه قريبه لكندا، قريبه لموريال، اكثر من نيويورك، اكثر من كلش، راك فاهم؟ وزيد هذه غربك، فاهم؟ انا ما حبيتش زعما نوسخها، حبيت زعما تروح peace، ربي يوفقهم لهي في تكساس، ربي يوفقني منها ونعاونوا بعض، ورازال مازلنا مع بعضنا وكلش، راك فاهم؟ قال لك اودي المهم لا، قلت له هضر معاهم، ما نقدرش نقول لك OK. قلت له هضر مع الاخرين، قلت له parce que ما حابينكش وجيتو من الاخر، parce que صاحبي، قلت له اسمع، ما حبيتش نهضر لك باش نديموراليزيك، même كي كنت هنايا ما كانوش حابينك، راك فاهم؟ ما كانوش حابينك تريح même انت هنا، تسمى من الاول كانوا حابينك تمشي، وعلى بها كنت نبوسي فيك انا باش تروح. من حقهم، الناس كانوا عايشين tranquille، لقاو روحهم في المشاكل والتوسويس وديتوا لي دراهم، ولا هو تاني يتهم فيهم اللي داو دراهم، والله العظيم. ما عليناش. هيا فاتت فاتت. من بعد عيط لي قال لي كيفاش درت abonné لجايدن؟ اه ربي، ها مرتي نتايا تسالني شكون ندير abonné شكون ما نديرش abonné؟ انت جايدن اسمع، انت جايدن عدوك. هاي الضربه الاخرى اللي فاضت الكاس، الضربه الاخرى هاي فاضت الكاس، نقول لك شكون اللي جبد على اخوه، راك فاهم؟ قال لك علاش ابونيت جايدن؟ قلت له كيفاش مرتي باش ما نابونيش جايدن؟ انت واش دخلك نابوني جايدن ولا نابونيش؟ انت صاحبي هو صاحبي، فاهم؟ في زوج صحاب. Same level، فاهم؟ ما كان والو ما نبدل. وزيد هو parce que كانت كاينه واحد المشكل بيني وبين جايدن، قال لي صورني story وسقسيني سؤال. اقسم بالله جايدن سحقيتو في دراهم لقيتو، في الدبزه لقيتو. نهار داروا عليا كاع، ما ندخلش في les détails، ما نعيش دور الضحيه بزاف. نهار داروا عليا كاع لقيت جايدن في كتافي، خويا العزيز. جايدن ما شفت من عنده، شوف هاكا عفسه مقوده ما شفتش من عنده. الضحك قصرا مين داك نديرو عفايس مقودين لبعضنا بالضحك، بصح زعما جايدن زعما عفسه مقوده هكا شغل دارها لي، non. جايدن même كي تكون عنده عفسه مقوده حاب يهضرها لي، يجي يهضرها لي في وجهي، اقسم بالله، اقسم بالله. ما عليناش. قال لك كيفاش درت abonné لجايدن؟ هو متضارب مع جايدن، جايدن تاع شتاف ال filmmaker الخاوي. قال لي صديق عدوي هو عدوي. هذه وقتاش تقولها؟ هذه وقتاش تقولها؟ كي انا نروح نصاحب عدوك اللي هو déjà عدوك، هذيك oui. بصح انا السيد كنت ندور معاه قبلك وصاحبي قبلك، ومن بعد صاحبنا انا وياك، فاهم؟ ومن بعد باقي صاحبي، ومن بعد تضاربتوا نتوما وباقي السيد صاحبي، ومن بعد درت لي معاه مشكل وباقي نقول لك بلي السيد انا ما عندي معاه والو، انت اللي نكتني معاه، وباقي معاه tranquille، فاهم؟ فاتت. سيد جا عندنا صرا بيناتنا مناوشات، منا تحاكينا، سقسى على امريكا، نسقسى على فايس. قلت له هذيك واش كاينه واش كاين، اسمع الضربه الاخرى واش صرا واش صرا، ما ديرش، فاهم؟ Parce que السيد جا غلط فيه مقود. السيد واقف معاك يشوفك يزحي في story تهضر عليه وما تقدرش تقنعو. فرات بيني قايدن، وقايدن dédicace ليه، رجال vrai، رجال قايدن، jamais من عفسه مقويه، vrai ما يحسدش. ما عليناش. الضربه هذيك واش قال لي؟ صديق عدوي هو عدوي، بلوكاني ولم اتشرف بمعرفتك. هذا علاش بلوكاني، هذا علاش بلوكاني، هذا علاش. ومن بعد واش درت انايا؟ اقسم بالله خمت مع راسي، قلت يا دين ربي، دوك انا مش حاب صح نتمنى له التوفيق في côté ونقدر نعيش كل واحد في côté، بصح ماشي زعما بالعداوه، فاهم؟ سيت نرطبها مع عيط له، عيط لخوه، حكينا، قلت شغل fallait pas، شغل حنا صحاب متعاشرين مع بعضك، فاهم؟ شغل fallait pas تروح هاد العلاقه كامل شغل طف ودا عندنا. اسمع اسمع، وكاينه عفسه شت باللي تعيش، باللي تعيش، شت الاسطوره هذا باللي تعيش، باللي دير des memories، باللي دير des souvenirs مع عباد، باللي تعرف عباد في حياتك. في حياتك ما راح تلقى بنادم تحسه طبق الاصل عليك كيما شوف. في حياتك ما راح تلقى بنادم راح تعيش معاه وايش عشت معايا انايا. هذه انت تعرفها، ما راح تعترف بها، راح تضحكك الهضره باقي راح تستهزأ، بصح صدقني، اقسم بالله في حياتك ما تلقى بنادم كان معاك زائم كيما انا. على بها اللي تعرفوا شهر كيتي كنت نصابرك يا ربك. انا كنت ما نديرش عليك، كنت نقول معليش هو هكذا طبعه كي الخرا، بصح يبقى صاحب. المهم وقت الصح نلقاه، وقت الصح دخل فيا واحد قد هكذا، وقت الصح ماشي دخل فيا واحد قد هكذا، بالعكس تعاديت. تبعوني مليح الخوا، هذه حكايه تكساس. من بعد قعد هو في تكساس، بلوكاني خلاص. سيد نتكونتاكتا معاه، قلت له يا خويا، قلت له خلاص تيري عليك ما صرا والو، قلت له بالك نجي عندك لتكساس، قلت له نجي عندك لتكساس، قول لي إيه انا نهبط عندك غدوه لتكساس. قلت له خلاص المهم ما نبقاوش نتعاداو منا، سيد نفريها بالتي هي احسن. قلت له fallait pas، قلت له السي فلان، قلت له fallait pas، حنا صحاب ما تصلحش ورانا متعاشرين ومنك، فاهم؟ قلت له شغل اللي هذاك شغل كامل عشناه، التمسخير هذا كامل يروح فيه باطل، شغل كل ما تعاشرناش، بالعكس نوليو عديان، ما تصلحش. وما كل واحد يريح في حدر في زعما في كل واحد يريح في صحنه ونقعدوا بعد على بعض وحباب. Oui اقسم بالله اكبر، شوف خاوه، اكبر غدره صرات لي في حياتي هي هذه الغدره. سمعت قلت لك انا ماذا بيا نكيبي العلاقه، même زعما ما نتفاهموش، بصح بال respect، نتلاقاو في كاش événement، نتلاقاو في كاش عرس، في كاش عرضه تاع الجزائريين، ولا نقول لك لاباس لاباس، نضحك ونتفكروا souvenirs، même si ماشي كل يوم مع بعضنا، فاهم؟ Même si ماشي كل يوم مع بعضنا. Anyway ايا خويا فاتوا الايام، قال لك لا لا ما تجيش عندي، وبلوكا سايق في الراس، شغل تحسو كان يستنى فيها. هذه الاولى. درك نعاودو نحكيو على الغدره، شكون غدروا؟ Est-ce que انا خويا العزيز، اخي العزيز، est-ce que انا اللي عيطت وقلت نجي لتكساس، واللي قلت لك ما ديرش عليها خلي تيري عليك، واللي ما حبيتش برك نخلي عفايسي ونهبط عندك، شغل ما فاهم؟ It doesn't make sense bro, it doesn't make sense. اين هي؟ وريني النقطه. شكون اللي بلوكا اخوه خاو؟ شكون اللي بلوكا اخوه؟ شكون اللي بقى يبعث في les messages يقول ما كاين والو خلاص دوك نفروها؟ وشكون اللي بلوكا؟ هو اللي بلوكاني، هو اللي بلوكاني وما حبش يسمع. انا سيت نصفيها من نفريها معاه، هو بلوكاني وهرب، ومن بعد عاش لك دور الضحيه، يدير العيب طق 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 طق، يبلوكيك، يدير العيب ومن بعد يهرب. واش يدير؟ دار عليا وخلاني وحدي. انت كيف درت عليك؟ انت اللي مبلوكيني يا ربك، انت اللي مبلوكي، انت اللي بلوكيتني. انا ال message تاعي باقي الاخر مليح، soit في واتساب soit في انستغرام، ديما ال message تاعي باقي الاخر مليح. كيما نلقاك ما تفهمش نقول لك شوف فلان، ما نتفاهموش، ما تفاهمناش خويا، ربي يوفقك، ما تحقد عليا ما نحقد عليك، ربي يوفقك والله من قلبي الله يوفقك في حياتك، وتسحق عفساني هنايا وخلاص تكوبا تم. Jamais درت انا تاع نهرب عليه ونكوبي له التليفون ولا شكون. انا كنت نعيط له ما يهزش، انا كنت نعيط له كوبي لي التليفون قسما بربي. وهاد لحد الساعه انا حكيت الحكايه صافيه، يعني ما جبتش عفايس détails وما جبتش عفايس privé، ماشي كيما انت. انا نجاوب وفقط. نجاوب الاتهامات اللي حطيتهم لي وفقط. ما نحكيش عفايس privé، ما نجبدش، ما نكريش عفايس من راسي، فاهم؟ Anyway، وين كنا الخاوة؟ شحال ال live؟ ماشي حاجة، ماكش مش عاجبيني، يا راكم مش عاجبيني يا الخاوة. Yo, how many followers are you now? Viewers? Followers or view, followers and views, the both. So viewers, you're at 550. ايوه، واني جايك، واني جايك، واني جايك، واني جايك. فان كمل، دي حلوه تاع المراه، رمات لي الماء وعيط لي، رمات لي الماء وعيط لي. 550 viewers. قسما بربي يا. هذه صارت قبل، هذو ما كاع حكيتهم ها. 550 viewers and 450 followers. Nice, it's okay, I mean, it's alright. خوا خوا تاع رمات لي المدام الماء وبيتني برا. شوف شوف، دخلتك لدارها ومكلتك وشربتك وتهلات فيك وخلت لك المفتاح بدارها وين ساكنه، خلت لك اشيائها، خلت لك كلش، وتروح تخدم وتولي عندك كفان. هذه مش عيطت لك باش ترمي لك الماء وباش تستفاد منك كيما راك تحكي يا الحمار. No، يا البجع، يا البجاعه، يا البجاعه. ماشي هكذاك، ماشي هكذاك. شافت دارت معاك المليحه parce que انت من الاول قلت لها بلي ما عندك والو يا القدام، من الاول قلت لها بلي مقوده واني قالت لك ارواح، راك فاهم؟ ما تكذبش على الناس، ما تضللش الراي العام. لا لا، ما تغلطش الناس، لا لا، no. قالت لك ارواح عندي وندير لك كلش، وقلت لها بلي ما عندك والو. جيت عند المدامه اخي العزيز، حكي، جيت عند المدامه هذيك، ريحت معاها، قالت لك حمار، قالت لك fucking silly, fucking silly, ridiculous bro، انسان سخيف. خاوة في الانترنت يضحك، في les vidéos تشوفه يضحك ويبان لك حكيم ويبان لك wisdom وسب، يبان لك زعما wise guy, you know what I'm saying? اسمع، احمق، غبي، اني نقول لك عنده قسما بربي مش حاب نجبد عباد دوكا بعد تكرهوني. اقسم بالله عنده ال IQ تاع خويا مجدو، dédicace خويا مجدو، صغير عليه و IQ تاعو مقوده عليه، راك فاهم؟ غبي. راح قاعد معاها، اقسم بالله راح قاعد معاها يزطل لها في الدار، اقسم بالله يزطل لها في الدار. ما يدير والو، ما راح ملي راح ما خدم ما دار والو منك، فاهم؟ وبدا تهضر معاه، بدا يجري لها في توسويس، خاطر كان يعيط يقول اسمع، هو يحب هذيك تاع اسمع صار يا توسويس، même مع les influenceurs، مع الناس. عرفت بلي نص فيه ما داروا له والو، اقسم بربي 80% من الناس هذوما ما داروا له والو، ما داروا له والو. كي نقول لك والو والو، مريحين معاه، ما داروا له والو، بلوكاهم وتوسوس لهم. يا اللي فيكم، يا اللي فيكم، هكا شغل يحب هو. انا قلت لك هو كي يفهم عفسه، ماشي هو فهمها غلط ولا non، هو هكذا كيف هو يحطها في راسه هكذاك. كي يهضر عليا انا عفسه مقوده، مش هو يقذفني ولا فاهم، للاسف كون هو يقذفني نربح معاه شويه اجر. هو هكاك هو يفهمها باللي كاينه من الحكايه، فاهم؟ اقسم بالله، اقسم بالله هو هكا كيف فهمها باللي كاينه منها. بدا مع مدامه، يا ربك، مراة كائن لطيف, you know what I'm saying, woman, bro, what the fuck? تحطش راسك مع راسها، ناقصات عقل، ناقصات دين، مشي اعطيها قسطوها، مرات الله فيها، حسب لي مع راجل. سلام عليكم. راه عندها يزطل في الدار وبدا يتوسوس، يعيط لي يقول لي اسمع، اش صار، واحد التوسويسه على بالك، والله راني معاه في ال chambre ليه، في ال chambre ليه، وين ما تحتاجش تدير l'hôtel، في ال chambre ليه، روح لل chambre، اديها لل chambre. عشاك معيط ليه في ال chambre، فرز فرز، راح تعطيك كواغط، هذه حدير لك عفايس، هذه ام ولادك المستقبل، هذه تحطها فوق راسك même si تكرهها، même سيدي وقال كيما قلت انت بيتانا وفيها وفيها، ادي منها واش حاب. شقيت فيه باطل وما دارت له والو الانسان، والله ما دارت له عفسه. كي كرهت منه وقاتو سخيف، silly guy, silly white guy, silly white crack guy. ايا ومن بعد نقول لكم علاش قلت له white crack guy، crack هذا bro، crack هذا silly guy. قاتو سخيف، قالت له يا ودي دارنا جايين السمانه هذه، فرز روحك. واش دار؟ اقسم بالله خواتي هكاك شت له توني، قالت له السمانه هذه فرز روحك، ام جايين دارنا من البلاد، parce que كرهت منه، قالت باللي شافت روحها هذا impossible تعيش معاه، هذا واش impossible تعيش معاه. لقمان ديزاد، اني جايك لقمان ديزاد. سمعت هذه حكايته، اقسم بالله. شاف قال لك يتوسوس لها من ناقته، زعما كانت مريحه في دارها، لقات التوسويس، لقات الامور، قالت له اسمع، جايين دارنا السمانه هذه، خصك تخرج. اقسم بربي بعد واش دار؟ راحت هضرت له مع هي اللي هضر، هي اللي مخدمته، راك فاهم؟ هي اللي مخدمته، والسيد اللي عرفته به هو اللي يخدم عنده، هذا راح عنده هو قال له يا ودي خصني كريه ومنا، شاف له chambre كريه، سبحان الله chambre، راح شاف كريه في chambre وسقساه. تقدر هذه بزاف ناس ما عندهمش يديروها العفسه هذه، عادي جدا. قال له اسمع، ما عندي شويه دراهم، est-ce que لازم تصبر لي نخدم برك ونخلصك هنا. قال له OK، دخل سكن من شت له طوني خارج من الدار من عند المراه، شاف كريه، راح كرا في chambre واحده اخرى. Parce que قالت له دارنا كرهت منه من الاخر، حبت liquider، ماشي ماهوش ال niveau تاعها. شافت قالت impossible نكمل حياتي مع هذا، ولا زعما هذا اللي نتكل عليه في غربه، هذا انسان سخيف سخيف و sérieux، مازال يحلم يعيش زعما كيما les Américains وخلاص، زعما ديكور وخلاص، même زعما الداخل اللب فارغ. قسما بربي والله قالت له السمانه هذه جايين دارنا، خرج كرا chambre، جاي خارج من ال chambre هذه، جاي خارج من دارها رايح لل chambre، رايح للكريه الجديده اللي فيها، هز la valise وهز des زعما story. قسما بربي خارج من الدار رايح لل chambre تاع الكرا. السلام عليكم، هذا ليك، راك بايت برا في ميريكان، راك بايت برا في ميريكان، وهاني اليوم وش علي هذا الفيديو، ومع الوقت تولي تضحك على روحك وحزين. شتو علاش يبان حزين في وجهه؟ Parce que صح يقنع روحه ويقنع عقله بلي اني بايت برا. شتو هذيك يخرج من الدار رايح للدار، هو هذيك بالنسبه لي بايت برا. عبد ربي بات برا، بات في الجامع. عبد ربي بات 4 ايام مو 4 ليالي في الجامع. كاين جامع مخدوم شغل دار، ال premier étage تاع النساك فاهم، وكاين واحد ال side منه شغل كي شغل basement بصح الفوق شغل يحطوا فيه العفايس. بايت في الجامع 4 ليالي يا ربك، نرقد 3 سوايع في النهار ونخدم حتى لما يتحق الكريم. شكيت انايا؟ ما شكيتش فاهم. خليتك انا؟ ما خليتكش، ما نقدرش نخليك parce que انايا مقوده اكثر منك فاهم، مقوده عليا اكثر منك. سما impossible واحد مقوده عليك اكثر منك يخليك. هذه الاولى كي قلت لهم خلاني، شتو خارج من الدار داخل الدار داير لي فيديو ويتخايل بلي انا مزعط من الدار، انني مخارج، اني محاوز. اقسم بالله ما محاوز، خارج من الدار داخل الدار. محاوز؟ بين لي، بين لي محاوز. صور لي وانت راقد برا، صور لي وانت مريح برا، صور لي وانت مريح برا. هما ما يعرفوش الناس تقدر تكذب عليهم وتعيش من الافلام. انا على بالي خارج من دار داخل دار. ها خواني بايت برا في امريكا. انت تبات برا في امريكان قشطه كيما انت تبات برا في امريكان. يا ودي هو قال رمات، هو يقول هو شعب واش عبت لك متضارب مع مالاد ما عبت لك، يقول لك هذاك زعيم كي يكون راجل وما يطعنش في الخصومه، oui، mais كي يكون زامل. هذه هي الحياه، هذه هي الحياه. بين كي المراه والمراه مضاربه مع مراه باينه، ما راحش تقول لك هذيك انسانه les zones فيها عفايس ملاح عفايس ماشي ملاح. راك شتوني يعني نحكي العفايس اللي صح درتهم نقول درتهم. هو ما عندوش، هو بنادم خسر معاه. راكم تشوفوا اكبر دليل وشنو؟ ديما نروحوا وديما نديروا وديما نجيبوا وديما نحضروا وديما نقولوا وديما نهضروا مع الناس، بصح ديما تامر دار، ديما تامر. خاطر نروحوا بال moto تامر، رحنا بال moto من بعد تامر دار، رحنا نلعبوا التنس من بعد تامر دار، رحنا للبار تاع ليغا من بعد تامر دار، تلاقينا مدام من بعد تامر دار. هو سبحان الله وباقيه وباقي ما كرهش مني، باقي ما كرهش مني حتى انا اللي liquidé تو كيما هو يقول. انا ديما ندير في التبهديل، ديما تامر دار، بصح مازال معايا فاهم، ما كرهش، you know what I'm saying؟ ومازال يحضر كل خطره، ماشي ما تعلمش الدرس، مازال كي نقول يروح البلاصه يجي، malgré على بالو بلي انا مقود وندير راح ندير عفايس. ال logique، ال logique، ال logique، وين راه ال logique؟